بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الكرام الطيبين. السلام عليكم. Today we shall study the nervous system, الجهاز العصبي. The nervous system is divided into two main parts. ينقسم هذا الجهاز إلى جزئين رئيسيين. The central وهو المركزي nervous system and the peripheral وهو المحيطي nervous system. Central nervous system is the part of the nervous system protected، جزء الجهاز العصبي المحمي، protected محمي، by the bones of the skull بواسطة عظام الجمجمة، brain الدماغ and vertebral column هم المكونين شنو للجهاز العصبي المركزي. ال brain موجود بداخل ال skull الجمجمة، وال spinal cord موجود بداخل، spinal cord حبل الشوكي موجود داخل ال vertebral column اللي هو العمود الفقري، and bathe، bathe يعني عائمة، in cerebrospinal fluid في السائل المخي الشوكي، الاختصار مالته CSF، cerebrospinal fluid. The central nervous system is composed، الجهاز العصبي المركزي يتكون من large number of nerve cells، يتكون من عدد هائل من الخلايا العصبية، and their processes وبروزاتها، ال process بنوعها احنا نسميها ال processes، supported مدعمة أو مسندة by specialized متخصصة tissues called neuroglia اللي هي الخلايا الدبقية. إذا الجهاز العصبي المركزي يتكون من عدد هائل من الخلايا العصبية العائمة بالسائل المخي الشوكي، مو بس الخلايا، الخلايا وبروزاتها، ومسندة أو مدعمة بواسطة الخلايا الدبقية. Neuron، neuron هي الخلية العصبية أو ما نسميها بالعصبون، is the term مصطلح given to the nerve cell للخلية العصبية and all its processes وكل بروزاتها. The nerve cell has two types of processes، لديها نوعين من البروزات: dendrites تشعبات القصيرة، هاي dendrites تشعبات القصيرة، dendrites and axons، وهاي ال axon، هذا المحور هو نسميه ال axon. زين، المحور يكون طويل، عنده طول. زين، dendrites are the short processes of the cell body carrying، هذه بروزات قصيرة ملحقة بالخلية العصبية، وظيفتها carrying نقل the impulses الإشارات toward the cell body، تجيبها من برا تدخل هاي الإشارات إلى داخل الخلية العصبية، toward باتجاه the cell body، while the axon is largest single process. ال dendrites كان عدد كبير، في حين ال axon مفرد single. زين، وبطول مثل ما تفضلنا قبل حكينا به. وبعدين ايش قلنا؟ قلنا هاي شنو وظيفته ال axon؟ Longest single process which carries impulses away بعيدا from the cell body. اذا ال dendrite تجيب الاشاره العصبيه للخليه، وال axon تنقلها بعيد عن الخليه او خارج الخليه. Nucleus النواه is the collection تجمع مال شنو of cell bodies inside the brain which perform والتي تؤدي the same functions، تؤدي نفس الوظائف. Ganglia، شنو ال ganglia؟ العقدة العصبية is a collection of neuron cell bodies، تجمع لشنو؟ للخلايا العصبية، أجسام الخلايا العصبية outside the central nervous system. إذا nucleus تجمع الخلايا بداخل الجهاز العصبي المركزي، ال ganglion برا. ال synapse، ال synapse هو relay تشابك عصبي، is the meeting مكان التقاء of axon of a neuron with the dendrite of other neuron. احنا نشوف هذا axon جاي من خلية، وهاي dendrite منها مالت هاي الخلية، المكانات الالتقاء بيناتهم شو نسميها؟ نسميها synapse. إذن ال synapse is the meeting of axon of a neuron with the dendrite of other neuron where the impulses pass through، حيث تنتقل الإشارات من خلال الفسحة اللي تقع بين المنظومتين. Brain، هسه نجي على الجهاز العصبي المركزي، مكونات مالته قلنا ال brain وال spinal cord. نتحدث عن ال brain. The brain can be divided into five continuous parts، ممكن تقسيم الدماغ إلى خمس. مناطق متواصلة، continuous متواصلة، يعني ناس متصلة بين ناس. The cerebrum، هذا ال cerebrum وهو المخ، cerebrum which divided into two large cerebral hemispheres، تنقسم إلى نصفي كرة مخية. The thalamus، hypothalamus، which are together called diencephalon. وين ال thalamus؟ هاي ال thalamus وهاي ال hypothalamus، هذول الاثنين احنا شو نسميهم؟ diencephalon. شو معنات ال diencephalon؟ معناها الدماغ البيني. ليش سميناها الدماغ البيني؟ لأنها تقع بين نصفي الكرة المخية. يعني ما معناه من أفتح الجمجمة أباوع على الدماغ من فوق ما أقدر أشوف ال diencephalon، thalamus، hypothalamus، وحتى ال pituitary gland اللي جواهم. هذني هاي المنظومة مالت الدماغ البيني ما أقدر أشوفهم. ليش؟ Because they are covered and hidden by cerebral hemisphere، يعني مخفيات، لا من فوق أقدر أشوفها ولا من جوانب، إلا في حال أن أفتح نصفي الكرة المخية أو أباوع عليهم من جوا، يعني أقلب المخ وأباوع عليهم أشوفهم. Called diencephalon and other related structures، تراكيب متعلقة، which are hidden from view in the adult brain by the cerebral hemispheres both. هسه خلصنا هذه، خلي اكملها هاي، by the cerebral. اذا ال diencephalon شو يكون؟ يكون شنو؟ يكون hidden by the cerebral hemispheres. Both the cerebrum and the diencephalon together are called forebrain. يعني هاي المنظومة منها ولهنا هاي شو نسميها؟ نسميها forebrain، الدماغ الأمامي. forebrain الدماغ الأمامي. من هم؟ ال cerebrum، وبعد من وياه؟ cerebrum بعد من وياه؟ ويا diencephalon. زين، the midbrain. نجي على المنظومة الثانية اللي هي ال midbrain، which connect مرتبط، the fore، العفو، يربط مو مرتبط، يربط وليس يرتبط، يربط، which connect الدماغ الوسطي. وأيضا هذا المكان مالته مو هو هنا، لازم نشيله منه، تصير قدام ال connect. يربط the fore and hind brain together. إذن ال midbrain، ال midbrain يربط شنو؟ ال forebrain اللي قلنا يتكون من ال cerebrum وال diencephalon ويا ال hindbrain اللي هو الدماغ الخلفي. نشوف الدماغ الخلفي من ايش متكون. The hindbrain which consists of the pons، هذا ال pons، هذا ال midbrain يربط ال midbrain من هو؟ ال pons which consists of the pons، medulla oblongata، زين، وياها شنو؟ ال cerebellum، هاي ال cerebellum. اذا هذا هو ال midbrain، the midbrain which connect the fore and hind brain. هذا ال midbrain، هذا ال forebrain من ايش تكون؟ من cerebrum وال diencephalon. هذا ال midbrain وهذا ال hindbrain. ال midbrain وظيفته شنو؟ يربط ال forebrain ويا ال hindbrain. ال hindbrain من ايش يتكون؟ من pons، medulla oblongata وال cerebellum. ال cerebellum which gives rise to two lateral hemispheres. اذا التركيب مالت ال cerebellum. اللي هو المخيخ، أيضا يتكون من نصفي كرة، two cerebellar شنو؟ hemispheres. In cross section، بالمقطع العرضي المنظور، لما أجي أسوي مقطع في مكان وباوع بي in ال brain، the brain is organized into، يقصد بال brain هنا شنو؟ ال cerebrum. زين، gray matter، المادة السنجابية، the outer dark grayish matter، المادة السنجابية تكون المادة الخارجية وتكون لونها grayish، مع grayish dark، outer dark grayish matter، رمادية مظلمة، which consists of nerve cells embedded in the neuroglia. زين، معناها شنو؟ إذا أجي أسوي مقطع وين؟ بالدماغ، وأسوي مقطع وين؟ في منظومة الدماغ، شو أشوف؟ أباوع أنه يتكون مما يلي من فوق لجوا. من الخارج أكو عندنا القشرة اللي هي اللي تكون عبارة عن مادة سنجابية، ال gray matter. هاي ال gray matter تكون مظلمة ولونها grayish، يعني شنو؟ مائلة اللون الرمادي، وتتكون من شنو؟ أجسام الخلايا العصبية، nerve cells، مغمورة ال neuroglia. مغمورة وين؟ بال neuroglia. It is called cerebral cortex in the cerebrum. إذن هي قشرة شنو؟ قشرة المخ. White matter، white matter وين كان؟ The inner light مضيئة area which consists of nerve fibers. إذن هاي القشرة الخارجية، ال gray matter، جوا تجي ال white matter وتكون مضيئة وتتكون من ألياف شنو؟ الخلايا العصبية، أيضا embedded بال neuroglia. إذا كانت المادة السنجابية أو المادة البيضاء فاثنيناتهم مكوناتهم شو تكون؟ تكون مغمورة أو عائمة بالمادة الدبقية. The nerve fibers pass in the central nervous system as bundles، على شكل حزم. إذن الألياف مالت الخلايا العصبية في الجهاز العصبي المركزي تمر على شكل، على شنو؟ على شكل حزم أو قنوات، tract. The right and left hemispheres. هذا شنو؟ هذا ال right وهذا من ناحية ال left، اثنيناتهم مربوطين بيناتهم بواسطة شنو؟ are connected together by nerve fibers called commissures، حزمة ألياف عصبية. The central nerve نسميها commissures. Commissures يعني شنو؟ حزمة الألياف العصبية. The central nervous system is if injured، إذا تعرض أي مكون من مكونات الجهاز العصبي المركزي إلى الأذى cannot regenerate، ما تجدد روحها، لا تتجدد. Regenerate معناها تجدد. Spinal cord، الحبل الشوكي. The spinal cord lies within a bony canal، قناة عظمية، formed by adjacent vertebrae، بواسطة الفقرات المتجاورة، and soft tissue element، وعناصر من؟ من الأنسجة الرخوة. The vertebral canal، يعني قصدي ال spinal cord تمر من خلال ال spinal، ال vertebral canal. اذا الحبل الشوكي وين مكانه؟ يمر بال vertebral canal. ال vertebral canal شلون يتكون؟ قناة تكونها الفقرات والأنسجة الرخوة اللي تربط بيناتها، الفقرات المتجاورة والأنسجة الرخوة المتكونة بيناتها. It is formed of، أيضا نفس الشيء، راح نجي نشوف شنو التركيبة مالت من؟ مالت ال spinal cord. Gray matter، مادة شنو؟ السنجابية، the internal part which project. هاي بال spinal cord الوضع مختلف عما هو عليه في شنو؟ في الدماغ. هناك كان ال gray matter برا، هنا ال gray matter شكو؟ The internal part which projects، تبرز الى الخارج، as two dorsal horns. وين ال dorsal horns؟ خلينا نشوف ال two dorsal horns. هاي central canal، anterior root of spinal، two dorsal، هاي two dorsal، ماشي، هاي two dorsal horns. زين، two dorsal horns، هاي واحد، اثنين، قرنين ظهريين، contain sensory neurons، تحوي على شنو؟ على sensory neuron، ماشي. وعاد شنو؟ Two ventral horn، هاي two ventral horn ال anterior، وذني شنو؟ هاي two dorsal وهاي two ventral. زين، ال two ventral شنو؟ شبيهم ذولا البطنيات؟ Which contain motor horns، contain motor horns and two lateral horns. هذني two lateral، هاي واحد وهاي واحد. هذول شنو؟ Horn segment which give an autonomic outflow، الدفق اللا إرادي. إذن ال spinal cord، هذا ال spinal cord لو نسوي به مقطع مثل ما ردنا وسويناه بالدماغ، راح القى المقطع هنا راح يكون شنو؟ مقطع دائري. شو اشوف بيه؟ اشوف ال gray matter يكون بال center، بالمركز. بال gray matter ايش راح نشوف؟ راح نشوفه يبرز الى الخارج على شكل two dorsal horn، قرنين ظهريين ويكونون sensory، تحوي خلايا الحسية. Two ventral horn، هذه البطنيات، زين، وتكون حاملة للخلايا الحركية. و two lateral horn، ذن الجانبيات، ذن بهن الدفق لا إرادي، ال autonomic outflow. اذا هذه هي ال gray matter، عكس ما بالدماغ، بال spinal cord يكون بالمركز. White matter surround، تحيط، the gray matter and consist of the axons which run as tracts. هذه اذا هاي ال white matter تحيط بال gray matter وتحتوي على شنو؟ ال axons اللي تمر على شكل tracts، على شكل قنوات. The cord is divided into 31 segments. هذا الحبل الشوكي يتكون من 31 مقطع، 8 cervical، 8 عنقية، 12 thoracic، 12 صدرية، 5 lumbar، 5 lumbar، 5 sacral and 1 coccygeal، وحدة عصعصية. What about the meninges؟ شنو ال meninges؟ The meninges معناها السحايا. The brain as well as the spinal cord are surrounded by three layers of membranes. ثلاث طبقات من الأغشية. الدماغ والحبل الشوكي محاطين اثنيناتهم بثلاث طبقات من الأغشية، شو نسميهم؟ ال meninges. نجي نعرفهم واحد واحد. A tough outer layer، a tough outer layer، الطبقة الخارجية وتكون فظة وقوية، نسميها dura mater، الأم الجافية. A delicate middle layer، بالنص طبقة رقيقة، شو نسميها؟ The arachnoid mater، الطبقة العنكبوتية. And an inner layer firmly attached to the surface of the brain، تكون طبقة داخلية ملتصقة بقوة إلى الدماغ، شو نسميها؟ Pia mater، الأم الحنون. خلينا نشوف هنا وين هذه ال pia mater. الخط الأحمر pia mater، الخط الأزرق هو ال arachnoid، وهاي ال dura اللون الأزرق الداكن، هذا أزرق على رمادي هذا. إذا هذا هو ال dura، the outermost واحد، ال arachnoid بالنص، واللون الأحمر arachnoid، اللون الأزرق التركواز، الأحمر هو ال pia mater. Dura الجافية العنكبوتية، والأحمر اللون شنو؟ اللون أم الحنون، واللي تكون firmly attached to the brain. هنا نجي على ال spinal cord، نشوف وينهم ذولا الثلاثة. نشوف هاي ال pia، هاي ال pia اللون الأحمر، هذه ال arachnoid اللون الأزرق، نفس اللون الأزرق التركواز، وهنا ال dura نفس اللون اللي شفناه هناك، ثلاث طبقات. إذا ال meninges هي طبقات السحايا التي تحيط بالدماغ والحبل الشوكي. The cranial meninges are continuous with and similar to spinal meninges through the foramen magnum. يمر أو تمر السحايا من خلال الثقب الكبير الموجود في شنو؟ أسفل الجمجمة أو في قاعدة الجمجمة. زين، وتكون متواصلة مع ال meninges مالت الحبل الشوكي. With one important distinction، تميز واحد فقط. With one important distinction: the cranial dura mater consists of two layers and only one of these is continuous through the foramen magnum. هنا نشوف ال dura هنا بالدماغ تكون طبقتين، طبقة خارجية اللي تكون periosteal، زين، periosteal layer، الطبقة الداخلية هي ال meningeal layer proper. بالحبل الشوكي ما عندنا طبقتين، عندنا طبقة واحدة فقط اللي هي ال meningeal شنو؟ Layer، ال cellular layer، meningeal layer. Peripheral nervous system، نتحدث الآن عن الجهاز العصبي المركزي. Functionally, the peripheral nervous system is divided into two parts. أيضا التقسيم شو يكون؟ إلى جزئين، somatic اللي هو الجسماني، which control the voluntary activities which carry sensation and control skeletal muscles. هاي شنو معناتها؟ شو نسميها؟ الجهاز العصبي المركزي اللي قلنا عليه، الجهاز العصبي المحيطي اللي قلنا يتكون من الأعصاب الطالعة من الدماغ والأعصاب الطالعة من الحبل الشوكي، وعديناها هناك 12 زوج وهنا 31 زوج. هذول تقسيمهم يكون بالشكل التالي: جزء من عندنا نسميه جسماني somatic، وهذا شنو؟ يسيطر على ال voluntary activities، يعني شنو؟ فعاليات الإرادية، which carry sensation، زين، and control skeletal muscles، تجيب لنا الإحساس من الخارج، وشنو؟ وتسيطر على من؟ على حركة العضلات الهيكلية. هاي شو نسميها؟ نسميها somatic، جسماني. النوع الثاني نسميه autonomic، sorry، لا إرادي، which control the involuntary activities، فعاليات التلقائية، which control smooth muscle، العضلات الملساء، heart، القلب، and gland secretion، إفرازات الغدد الصم. The somatic nervous system consists of the cranial and spinal nerves and their associated ganglia. إذن هاي ال somatic من ايش تتكون؟ من الخلايا اللي قلنا عليها القحافية 12 زوج والشوكية ال 31 زوج، علاوة على شنو؟ على ال ganglia، العقد المرافقة لها. On dissection، إذا أردنا نقطع، the cranial and spinal nerves are seen as grayish white cord، حبال بيضاء رمادية. ليش؟ They are made up of bundles، حزم، of nerve fibers، axons، يعني الأكسونات مالت من؟ مالت الخلايا العصبية، supported by delicate areolar tissue، نسيج خلالي رقيق جدا. إذا ليش ألقى اللون مالته على شكل حبال بيضاء رمادية؟ هذه الأعصاب اللي تطلع من الدماغ والأعصاب اللي تطلع من الحبل الشوكي، لأنها متكونة من ألياف أو حزم من ألياف العصبية، يا جزء من عندها الأكسونات، واللي شو يكون؟ تكون محاطة بمن؟ مثل ما قلنا delicate areolar tissue، نسيج خلالي رقيق. The peripheral nerves can regenerate if they are injured. هذه الأعصاب اللي قلنا عليها المحيطية تختلف عن الجهاز العصبي المركزي. الجهاز العصبي المركزي قلنا إذا injured، صار بها أذى، ما تعيد روحها، ما تتجدد. هنا الوضع مختلف، تتجدد، يمكن تجديدها إذا تعرضت لهذا. Cranial nerves. There are 12 pairs of cranial nerves that leave the brain and pass through the foramina، ثقوب، of the skull. وبس ثقوب، ثقوب، fissures. زين، all the nerves are distributed، كل الأعصاب تتوزع، يا ينذني ال cranial nerve distributed in the head and neck. توزيعها وين راح يتم؟ في شنو؟ في الرأس والعنق، عدا منو؟ ال 10th vagus nerve، 10th cranial nerve اللي نسميه vagus الحائر، which also supplies structures in the thorax and abdomen. هذه تختلف، شنو يعني؟ تشذ عن القاعدة. كل ال cranial nerves شغلتها وين؟ وظيفتها محصورة بالرأس وبالعنق، عدا ال vagus. ال vagus تجاوز هاي المنطقتين، يعني بالإضافة إلى شغله. شغله بالمنطقتين، ينزل وين؟ الى ال thorax وال abdomen ويغذي structures هناك. خلينا نشوف which also supplies structure in the thorax and abdomen. نشوف الاعصاب، نذكرهم. ال olfactory cranial nerve number 1 نسميه الشمي. هذا ال olfactory، هذا ال olfactory bulb، olfactory. هذا ال optic البصري، oculomotor اللي هو محرك كرة العين، وهذا ال trochlear محرك كرة العين، oculomotor رقم 3، trochlear رقم 4، البكري. الثالوثي ال trigeminal، هذا ال trigeminal تكون من ثلاث شنو؟ ثلاث division ات، ثلاث أقسام، اللي هي ال ophthalmic، ال maxillary وال mandibular. هذا ال trochlear يطلع من جانب ال pons. ال abducent، وين ال abducent؟ خلينا نشوف ال abducent وين مكانه. هذا هو ال abducent، يطلع من الفسحة اللي بين ال pons وال medulla oblongata. رقم 6 المبعد، المبعد. ال facial رقم 7، وين ال facial رقم 7؟ هذا ال facial رقم 7، lateral، يقع lateral to المبعد هذا. بعدين عندنا بصف ال facial عندنا رقم 8 vestibulocochlear، الدهليزي القوقعي، دهليزي القوقعي. زين، الدهليزي القوقعي يروح للإذن، يغذي ال vestibule وال cochlea. زين، glossopharyngeal اللي هو تسلسل 9، وين glossopharyngeal؟ خلينا نشوفه. هذا glossopharyngeal، glosso لساني، pharyngeal بلعومي، glossopharyngeal بجانب ال medulla oblongata الوتليت مالته. زين، ال vagus رقم 10 اللي هسه تحدثنا عنه، هذا هو ال vagus، هذا هو ال vagus جوا ال glossopharyngeal. رقم 11 ال accessory، رقم 11 accessory اللي هو شنو؟ هذا ال accessory. وطبيعي ال accessory two part، واحد من ال cranial والثاني cervical. المهم ال accessory ايضا يطلع من ال head وال neck ويغذي عضلات ال sternocleidomastoid وال trapezius. زين، بعد شو عندنا؟ عندنا اخر عصب تحت اللساني تسلسل 12 hypoglossal اللي هو هذا ال hypoglossal. ماشي، هاي ال cranial. Spinal nerve. A total of 31 pairs of spinal nerves leave the spinal cord and pass through the intervertebral foramina in the شنو؟ In the vertebral column. هذه شنو؟ هاي جسم فقرة، هاي جسم فقرة وهاي بروزاتها. طبيعي هذا الجسم من تجي الفقرة الثانية تقعد هنايا، هذه هنا بها ثلمة نحو الأعلى، الفقرة اللي فوقها بها ثلمة نحو الأسفل، فالثلمتين من يلتقون يكونون ثقب من خلاله راح يمر شنو؟ راح يمر من خلاله شنو؟ العصب الشوكي. نباوع هنايا، هاي اللي قلنا عليه ال dorsal horn of gray matter، وهاي ال ventral horn، وهاي شنو؟ هذه ال lateral horn. هذا ال dorsal horn شو يعطينا؟ يعطينا هذا شو يعطينا؟ يعطينا ال posterior root ganglion او يعطينا ال posterior rami، وهذه يعطينا ال anterior، sorry، ال posterior root وهي anterior root، اثنيناتهم من يلتقون يعطونا ال spinal nerve. اذا نرجع مرة ثانية، هذا ال horn ال dorsal او نسميه ال posterior horn، زين، وهذه ال ventral horn، اثنيناتهم كل واحد من عندهم ينطينا root، هذا ال root ال posterior، هذا ال root ال anterior، يلتقون اثنيناتهم ينطونا ال spinal nerve اللي يفوت من خلال شنو؟ ال foramina مالت ال vertebral column. The spinal nerves are named according to the region of the vertebral column with which they are associated. يعني أي منطقة، المنطقة اللي يطلع من عندها أو يطلع بها العصب الشوكي نسميها وفقا إلى هاي المنطقة. طلعت بال neck، بالعنق نسميها cervical، بال thoracic،. بالمنطقة ال lumbar نسميها ال lumbar، وهكذا بالنسبة لل sacral وال coccygeal. وعددها 8 cervical، 12 thoracic، 5 lumbar، 5 sacral and 1 coccygeal. Note that there are 8 cervical nerves and only 7 cervical vertebrae. هذه من الأمور اللي لازم ناخذها نخليها في الحسبان. وال coccygeal nerve عندنا شنو؟ عندنا just one coccygeal nerve، في حين احنا درسنا الجهاز ال skeleton قلنا بانه احنا عندنا فقط عندنا اربع vertebraات او four coccygeal vertebrae، اربع فقرات عصعصية. In the upper cervical region the spinal nerve roots، وين؟ في الجزء العلوي من العنق شو يكون؟ ال spinal nerve roots، الجذور مالتها شو تكون؟ are short، قصيرة، and run almost horizontally. شوفون هاي المشية مالتها شو تكون؟ horizontally، أفقية، قصيرة وأفقية. But the roots of the lumbar and sacral nerves below the level of the termination of the cord، الجذور مالت الأعصاب الشوكية في منطقتين اللي هم ال lumbar وال sacral، القطنية والشنو؟ والعجزية، شو تكون؟ شو تكون؟ تحت منطقة نهاية العمود الفقري، شو نشوف بيها؟ تكون more أو tend to be vertical، تميل إلى شنو؟ إلى أن تصبح عمودية. تتكون حزم bundles of nerve that resemble، تشبه، a horse tail and is called cauda equina. نشوف الصورة، هاي ال cauda equina، هاي ال cauda equina، sorry، هاي ال cauda equina، هاي ال cauda equina. ليش؟ هنا جذور مالت المنطقتين ال lumbar وال sacral شو تكون؟ طويلة و tend to be vertical نهاية الحبل الشوكي، فلذلك تمر إلى الأسفل مسوية عصبة، هاي العصبة تشبه ذيل الحصان، فنسميها cauda equina. Each spinal nerve is connected to the spinal cord by two roots. من هم ذول two roots؟ نرجع نشوف الصورة، قلنا هاي الحبل الشوكي ماخذين بمقطع عرضي، هاي المادة البيضاء، هاي المادة السنجابية، بالمركز المادة السنجابية، هاي two dorsal horn، هاي two ventral horn، وهاي lateral. كل dorsal horn شو يعطينا؟ يعطينا posterior root، كل ventral horn يعطينا شنو؟ anterior root. اثنيناتهم يلتقون يعطونا spinal nerve يمر من خلال شنو؟ يمر من خلال الثقب اللي موجود بالعمود الفقري. شنو ال anterior root؟ It consists of bundle of nerve fiber carrying nerve impulses away from the central nervous system. شنو شغلة هذني؟ هذه ال anterior root تحوي على ألياف الخلايا، nerve fibers carrying nerve impulses away from the central nervous system. إذن هي شنو؟ هي أو ال root هذا وظيفته نقل الأوامر بعيدة أو صادرة من الجهاز العصبي المركزي. صادرة من الجهاز العصبي المركزي. Such nerve fibers are called efferent fibers. شو نسميها؟ Efferent. Those efferent fibers that go to skeletal muscle and cause them to contract are called motor fibers. بالتأكيد هي راح تنقل أوامر. هذه الأعصاب اللي تطلع أو الألياف اللي تطلع من ال posterior، العفو، ال anterior root، شو تكون؟ تكون efferent، يعني شنو؟ تنقل أوامر من الجهاز العصبي المركزي توديه إلى شنو؟ إلى عموم الجسم، من ضمنها شنو؟ العضلات. إذا ودت العضلة والعضلة بموجب هذا الأمر تخلصت contract، شو يصير الاسم مالت هذا العصب؟ يصير شنو؟ موتور، يصير motor fiber، called motor fiber. إذا هي efferent، هي موتور، هي شنو؟ Carry the impulses away from the central nervous system. ثلاث صفات بيها اذني ال anterior root. شنو الصفات بالضبط؟ نعيدهن وحده وحده. واحد، رقم واحد، carries impulses away from the central nervous system. اثنين، they are efferent، صادرة، يعني تنقل معلومات صادرة عن جهاز، أوامر صادرة من جهاز العصب المركزي. رقم ثلاثة. إذا راحت للعضلات وسببت لها contraction، فشو نسميها؟ نسميها motor fibers. Their cells of origin lie in the anterior gray horn of the spinal cord. نرجع لل anterior gray horn، هذا ال anterior gray horn of the spinal cord. هذه شنو؟ ال origin مال تذني الخلايا، وين مكانها؟ بال anterior gray horn. ما ننساها، ما ننساها ان شاء الله. The posterior root consists of bundles of nerve fibers that carry impulses to the central nervous system and are called afferent fibers. هنا الوضع مختلف. Posterior root شنو شغلته؟ Posterior root شغلته الاستخبار، الإعلام، يجيب معلومات من خارج الجهاز العصبي المركزي وينقله وين؟ إلى داخل العصب المركزي. فأنا شو أسميه؟ ذاك سميته carry away، هذا carrying toward. هاي واحد، اثنين، هناك سميته efferent صادر، هنا شو اسميه؟ Afferent وارد. زين، because these fibers are concerned تتعلق with conveying نقل information about sensation الإحساس of touch, limbs, pain ألم، temperature حرارة and vibration اهتزازات، they are called sensory fibers. هناك لما بال anterior لما راح الى العضلات وسبب لها contraction سميناها موتور حركيه. هنا شنو؟ الموضوع اختلف، هنا هي تجيب لنا الاحساس، فلذلك شو نسميها؟ نسميها sensory. The cell bodies of these nerve fibers are situated in the swelling انتفاخات on the posterior root called the posterior root ganglion. وين مكانها؟ خلينا نشوفها. هذه ال posterior root ganglion. اذا هاي الاعصاب اللي تجيب لنا معلومات من خارج الجهاز العصبي المركزي وتدخلها الى الجهاز العصبي المركزي، خلاياها وين مكانها موجوده؟ بال posterior root ganglion. وين مكان posterior root ganglion؟ موجود بال posterior شنو؟ Root، موجود بال posterior root. اذا هسه نرجع مرة ثانية نتحدث مقارنة بسيطة جدا بين ال anterior وال posterior root. نقول ال anterior root فيها bundles، ال bundles هذه شنو؟ تنقل شنو؟ Informations away شنو؟ From the central nervous system. شو نسميها هاي ال fibers؟ سميناها efferent صادرة. شغلتها شنو؟ اذا وصلت للعضلات تسوي بيها شنو؟ تسوي بيها contraction، فلذلك سميناها efferent او سميناها motor nerve fibers. مكان الخلايا اللي متحكمة بيها موجودة بال anterior horn of the spinal cord، مادة سنجابية بال anterior horn. هذه هسه واحد، اثنين، نجي على اليمين، على ال posterior root، شو نلقى بيها؟ نلقى بيها fibers. هاي ال fibers مالتها شنو شغلتها؟ Posterior root شغلتها تنقل معلومات من الجسم تجيبها الى داخل الجهاز العصبي المركزي. تنتقل، والخلايا مالتها وين موجودة؟ موجودة بال شنو؟ Dorsal horn. هاي كان بال ventral، هاي بال dorsal. زين، هنا ال fiber شو اسميها؟ هناك سميتها efferent بال E، هنا شو اسميها؟ Afferent بال A، اذا وارده. اذا هاي نقطتين. النقطة الثالثة وهي المهمة، هناك كانت موتور تودينا معلومات المن الى العضلات وتقول لها تقلصي، فسميناها motor nerve fibers. هنا شنو؟ هنا اذا تجيب لنا معلومات، اذا تحسس بالالم، بالحراره، بالضغط، باي شيء كان. تنقل الى الجهاز العصبي المركزي. فلذلك شنو نسميها؟ نسميها sensory. الخلايا مالت ال anterior root كانت موجودة بال gray matter، بال anterior، شنو، بال ventral horn. الخلايا مالت ال posterior root اللي تجيب لنا ال afferent وين موجودة؟ بال posterior ganglion. At each intervertebral foramen، في كل شنو حفرة أو ثقب موجود بالعمود الفقري. The anterior and posterior root unite، تتحد، to form a spinal nerve، جذع شنو عصبي، and thus the motor and sensory fibers mix. إذن كل عصب شوكي يحوي على motor and sensory، يحوي على motor and sensory، يعني شنو؟ حسي وحركي، fibers، الياف حسية وحركية. فلذلك تكون شنو؟ تكون mixed together. So that the spinal nerves consist of mixture of sensory and motor fibers. But when emerged from the foramen, the spinal nerve gives rise into. هنا شوف، هنا ايش راح يصير؟ طلع هذا العصب يتكون من two root، واحد من عندهم anterior وقلنا عليه شنو؟ efferent اللي هو الصادر، والثاني posterior واللي هو afferent الوارد. الاول كان موتور، الثاني الحسي اللي هو شنو؟ ال sensory. ذول الاثنين يلتقون بيناتهم يكونوا لي جذع trunk. الجذع يخرج من الثقب على شكل spinal nerve بألياف شنو؟ sensory وشنو؟ sensory و موتور. بعد ما يخرج ايش راح يصير؟ راح يصير التحول بالشكل التالي. ينقسم العصب، ينقسم large anterior ventral ramus، هذا large anterior، هذا large anterior ventral ramus، هذا large anterior شنو؟ ramus. خوش، هذا large anterior ramus. ال large anterior ventral ramus mixed nerve passed forward, supplying the muscles and the skin on the anterolateral part of the body wall and limbs. إذن هذا هو شنو؟ هذا ال anterolateral، هذا ال anterior ramus وين يروح؟ على الجانب شنو؟ ال anterior وال lateral part مالت ال body، يغذي العضلات ويغذي ال limbs. زين، هذا واحد، هذا ال anterior ramus. الثاني small posterior dorsal ramus mixed nerve passing posteriorly to supply the muscle and skin of the back. هذا وين مكانه؟ هذا مكانه، هذا ال posterior ramus. شغلته شنو؟ يغذي العضلات والجلد مالت الشريط اللي محيط بمن؟ بالعمود الفقري، مسؤولية ال posterior ramus. ما تبقى شريط على الجانبين العمود الفقري مسؤولية ال posterior، ما تبقى ال anterior وال lateral مسؤولية ال anterior ramus. In addition to the anterior and posterior rami, the spinal nerve gives a small meningeal branch to innervate the vertebrae. شغلتها شنو؟ بالإضافة إلى ذول الاثنين شنو؟ العمود، عفوا، الحبل الشوكي ينطينا فرع شنو؟ سحائي meningeal. شنو شغلتها؟ شغلتها التغذية العصبية لمن؟ لل meninges، السحايا اللي تحيط بالحبل الشوكي. The thoracic spinal nerves have rami communicans مشتق which associate with the sympathetic part of the autonomic nervous system. بالمنطقة، منطقة شنو؟ بمنطقة الصدر، بالإضافة إلى الثلاث branch ات اللي قلنا عليها، large، small وال small meningeal branch. هنا بمنطقة الصدر، أعلى منطقة الصدر يطلع أعصاب تسميها rami communicans، من شغلتها تروح المن ويا ال sympathetic، تسوي تعاشق وتغذي المنطقة. إذن هسه احنا ايش عندنا؟ عندنا الأعصاب، هذه ال dorsal horn، هذا ال ventral horn، هذا الطانة ال posterior root، هذا الطانة ال anterior root. ال anterior root شو الطانة؟ anterior root شغلته موتور، ال posterior root شغلته شنو؟ sensory. هم يتفقون يسوون العصب. العصب شو يكون؟ mixed، يعطيني two rami، هذا ال anterior وهذا ال posterior. ال anterior مسؤوليته anterolateral، وال posterior فقط شنو؟ الجزء الخلفي. زين، بعد ايش عندنا نقطة بالإضافة لذني ال anterior وال posterior؟ ال anterior وال posterior اثنيناتهم كل واحد من عندهم ينطينا فروع صغيرة سميناها meningeal، شغلتها شنو؟ تغذية العصبية لل meninges، يعني السحايا المحيطة بال spinal cord. بالإضافة إلى هاي، في منطقة الصدر ايش عندنا؟ عندنا نوع آخر من الأعصاب في أعلى منطقة الصدر نسميها شنو؟ rami communicantes، شغلتها شنو؟ تتعاشق، associate with sympathetic part of the autonomic nervous system، وتؤدي وظائف. ال somatic nerve plexuses، هسه نجي على من؟ على الضفائر العصبية. شنو هي؟ At the root of the limbs، في شنو؟ في جذور او في اقطاع شنو؟ اجزاء الاطراف، في جذور الاطراف. The anterior rami of spinal nerve، لاحظ مو posterior، لا، anterior. The anterior rami of spinal nerve tend، تتجه، to join one another to form complicated، متراكبة أو معقدة، nerve plexuses. شنو تسوي؟ في منطقة، يعني ما معناه في جذر القائمة العليا، في جذر الطرف العلوي، في جذر الطرف السفلي، ال anterior rami مالت الاعصاب بيناتها تتراكب، تسوي لنا تركيبه معقده او متراكبه، شو نسميها؟ نسميها nerve plexuses. شنو شغلتها هاي؟ Where the nerve fibers exchange between neighboring rami، بيناتهم يتداخلون ال rami المتجاورة، الألياف تتداخل فتولد لنا ضفائر عصبية متراكبة. The cervical and brachial plexuses are found at the root of the upper limb. فوق عندنا two plexuses، هذا نسميه ال cervical plexus وهذا نسميه ال brachial plexus. Cervical and brachial plexuses. في ال root مالت ال lower limb عندنا اثنين plexuses ايضا، شو نسميه؟ ال lumbar وال sacral plexuses. The cervical and brachial plexuses are found at the root of the upper limb, and the lumbar and sacral plexuses are found at the root of the lower limb. خلينا نشوف ال cervical plexus. Supply the skin on the angle، زاوية، of the mandible، زاوية شنو؟ فك السفلي، and the skin and muscle of the neck، جلد وعضلات شنو؟ العنق. Brachial plexus supply the skin and muscle of the upper limb، شغلتها شنو؟ الجلد والعضلات مالت الطرف العلوي. Lumbar and sacral plexuses supply the skin and muscles of the lower limb، شغلتها شنو؟ الأطراف السفلية والجزء السفلي من البطن. شكرا جزيلا.